اي انت تحكي على السيد. السيد انجازاته لا انت ولا ابوك ولا جدك ولا جد جدك ولا بالقادم ولا ولدك ولا ولد ولدك يسوون السوى السيد على الخامنائي. واللي يدنا لقادتنا ومراجعنا ماكو، كفيلكم العباس ابو فاضل ماكو. ترى الموت اولى من ركوب العاري. خوش حكي، صيروا زلم، صيروا زلم ونصر الحق، لا تصيرون ويا الباطل. اولاد هند طيح الله حظكم اي والله، وحظ رباكم وحظ البيئة اللي عشتوا بيها اللي علمتكم على الذلة. الله يطيح حظكم ان شاء الله يا مخانيث، الله يا مخانيث. كظومي حبيب قلبي سجودي، اني قاعد بالكافيه وقاعدة يمي بنت شافت الفيديو تبعك فقالت لي بس اسال لي سجودي كروري، بس اسال لي يا الكريم اللي تستخدمه على وجهك شنو اسمه، شنو نوعيته. وقالت لي هم اسال لي يا بعد الفيلر اللي عامله البراطمك الشفايفك وين، عند اي دكتور. كثير هاي البنت اللي بجنبي قاعدة بالكافيه عجبها ال look تبعك. عوفك دي عمي، عوفك من السيد ومن الخامنئي ومن غيره، خليك بالكريمات.